يو السلام عليكم الاخوان، فين يعني معكم هذا في ايباد الدراري في فيديو جديد وهاكر جديد. اليوم الاخوان جبت لكم واحد ال proxy اللي anti-ban anti blacklist تشوف تبديل السلاح السريع بحال ال proxy ديال الدرب كليني. هذه proxy مجانية لكم الاخوان، يعني anti-ban anti blacklist. اقسم بالله هما الاخوان هاد ال proxy اللي اسطوري. غبرت عليكم واحد 3 ايام دابا الدراري ما كاين الفيديوهات، شي رجعه قوية ان شاء الله. خاصكم الدراري تعجبونا بالتفاعل ديالكم، ديروا like واشتراك وشي تعليق زوين. جايب لكم واحد ال proxy اللي حتى واحد ما حاطه لكم anti-ban anti blacklist. نتوما كما كتشوفوا الاخوان راه كيبان بنادم هباط اخويا هباط. يعني الدراري هاد ال proxy الناس كيف كيبيعوا فيها. انا جبت لكم وحده تقدر تجيب منها الكود من واحد، تختصر غير الروابط وتجيب الكود الاخوان. يعني شي proxy اللي اسطورية ديال بصح. المهم الاخوان ضروري دوزوا القناة ديال التليجرام، تما غادي تلقاو ال proxy الاخوان. واللي ما عندوش قناة ديال التليجرام ما عليه الا يجي يتواصل معايا في الواتساب وغادي نعطيه تما ال proxy الاخوان. المهم الشباب ضروري ديروا like واشتراك باش تحفزونا، يعني كنجيبوا لكم هادشي اللي ناضي. دابا الدراري ممكن تنزل الفيديوهات كل نهار، اي هاكر تحط مجانا anti-ban anti blacklist غنجيبو لكم الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا راه proxy فيها speed، فيها 400 sensibilité، فيها headshot button، فيها ال back jump ديك القفزة البرازيليه. يعني انا ما مفعلاش الاخوان. دابا هذيك ال proxy راه مخفية يعني خارج اللعبة، كتعدل في ملفات اللعبة. المهم الاخوان اباط. المهم الاخوان ديروا like واشتراك و peace عليكم.